باشمهندس أسامة، لو اديتك 10 مليون جنيه النهاردة هتعمل بيهم ايه؟ يعني الواحد هيدلع نفسه واهل بيته بالمليون الاولانيه، هيبقى 9 مليون بقى ممكن دول نركز فيهم استثمار بشكل قوي جدا. ممكن اشتري واحده بكاش ب4 مليون في مكان متوسط، ايا كان المكان ده هيكون فين، بس لازم يكون عايش. يعني الواحده اللي هشتريها استلام فوري في مكان عايش، تتاجر على طول، ده اذا ما كانتش اصلا متاجره، عشان اضمن ان في كاش فلو هيجي لي من وراها. دول 4 مليون. ممكن ادخل بمليون في مقدم وحده اداريه، هيبقى معايا 4 مليون، انا عايز ادفع ايجار القسط بتاع الوحده الاداريه. ال4 مليون دول هقسمهم نصين، نص 2 مليون اجيب بيهم ذهب، ونص 2 مليون اجيب بيهم اخش بيهم في اسهم في البورصه، اذا ما كانش اسهم شركات انا عارفها وضامنها ان هي هتجيب لي عوائد محترمه. لو ما اعرفش او مش فاهم في الموضوع قوي، ممكن اخش في صندوق اسهم. يبقى كده انا معايا وحده بتتاجر هيجي لي منها عائد ايجاري شهري، معايا صناديق في البورصه او اسهم في البورصه بتجيب لي عوائد، كل ما احقق مستهدفات فيها اخد العوائد دي مع الايجار بتاع الشقه. الذهب وقت كل قسط اجمع العائد بتاع الاستثمار اللي في البورصه والعائد بتاع الايجار اللي بيجي لي من الشقه اللي انا شاريها كاش. لو الاثنين يغطوا القسط يبقى ممتاز، اسيب الذهب زي ما هو. لو الاثنين محتاج جزء، اسيل جزء صغير من الذهب واكمل بقيه الاقساط، بحيث انا فاينلي اجي بعد 5-6 سنين الاقي عندي وحده سكنيه بتتاجر في مكان عايش والسعر بتاعها زاد والايجار بتاعها زاد. هلاقي عندي وحده اداريه استلمتها واقدر اجرها، هلاقي عندي جزء ذهب وجزء موجود في البورصه. ده كده ادلع نفسي على الاخر، بعد 5-6 سنين الاقي المبلغ ده ممكن يتضاعف معايا يعني 4-5 مرات مثلا.